السلام عليكم البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى لكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اول حاجة كنقول لكم مبروك رمضان، يدخل لكم ان شاء الله بالصحة والسلامة، وكل واحد كيتمنى شي حاجة يعطيها ليه الله. كنقول لكم اليوم جيت نشارك معكم التقضيه ديال رمضان اللي غتنفعكم لرمضان، الشيوات ديالو. وراه حنا معروفين المغاربة ضروري من الشيوات في المائدة ديال رمضان. اول حاجة البنات بغيت نقول لكم راني خديت من اسواق السلام ومن بيم، يعني غادي نشارك معكم التقضيه ديال اسواق السلام هي الاولى، عاد نرجع لبيم. وخديت عاوتاني التقضيه من السيد اللي كناخذ من عنده الفرماج وداكشي اللي كيخصني في رمضان. يلا البنات خليكم مع الفيديو، واللي كنقول لكم اللي باقي ما تابونا عندي هبطي تابونا يفعل الجرس باش ديما يوصل الجديد ديالي. اول حاجة البنات غنشارك معكم التقضيه كما قلت لكم ديال مرجان، ديال اسواق السلام عفوا. اول حاجة البنات خديت العسل كنحتاجوه مع البغرير وديال المعسلات، هذا داير 20 درهم البنات. هاد الماركة اول مرة غادي نجربها. خديت كراميل، نسلي كراميل، كتحتاجو الشهيوات التحليات والشهيوات ديال رمضان. حتى مركز الحليب محلى، خديت واحد تا هو الشهيوات ديال التحليات رمضان. خديت موطارد، شريت صينية باقا عندي زدت منها جوج. خديت هاد السطيله ديال الجمر ديال الشهيوات المملحات رمضان، غادي نجربهم معاكم ونقول لكم واش زوين ولا خايب. اول مرة كنستعملو. شريت crème pâtissière فيه جوج الانواع، خديت crème pâtissière هاد ال vanille، وخديت ديال الحامض انا نوري لكم. وخديت ضروري مايزينا في الاطباق ديالنا والشيوات ديال رمضان. خديت شانتيي، خديت flan، خديت هاد ال flan هاد البنات ديال الشينويه، هذا راه معروف بانه مزيان. وخديت flan، هاد ال flan ديال الكراميل خديت منه شي 6. خديت هاد الصوص ديال الشلاضه، ديرو في les salades هكا سريع. خديت هاد الحارة هادي، خديت توم بودر كنحتاجوه في الشهيوات ديال رمضان، البصل بودر، وهادي العطريه المكسيكيه البنات كتعطي واحد le goût زوين. خديت الزبدة، خديت الزبدة، خديت الزعتر كتحتاجوه البيتزات والشيوات. خديت هاد الطامة طامتي ديال الثومه هي زوينة البنات. خديت الخل، خديت كاشير، هذا الحار وهذا مرتديل البنات. خديت هاد الفرماج كتحتاج في الحشوات. انا كما قلت لكم البنات هذا هو ال flan. خديت هذا كراميل، وهذا banane، وخديت ال fraise ديال ال fraise. ها هو البنات. التحلية ديال رمضان. خديت خميره. انا كيعجبني صوبا البغرير، pâte بيتزا. خديت جوج هادي ديال القشده ديال كريمة ديال التحلية. خديت دوبيل. خديت كيلو زبدة محتاجه في les pâtes هذاك العجين المغرق غادي نحتاجها في pâte brisée. هانتوما البنات كما قلت لكم كاينين crème pâtissière العادي والكريم ديال الحامض، هذا عنده واحد le goût واعر، كيليق الكيش، كيليق الكيكات، العبارة ديال الكيكات، كيليق بزاف ديال الحوايج البنات. خديت ال thon هذا فيه 6. خديت سنيده. خديت هذا البنات لقيتهم promotion تحلية جوج كيسان. هذا مشترياتي حتى نديرهم لكم مع مشترياتي. عندي شي موعنات باقي ما درتش لكم المشتريات ديالهم حتى من بعد. ها هو باقي ال flan، انا كيعجبني flan caramel، كيلاقي بزاف ديال الشهيوات. خديت هاد الضامه ديال القزبر هي زوينة، وضامه ديال الثومه كيعطي واحد le goût زوين للشهيوات. هذه القفه الاولى. ديما اسواق السلامة البنات. خديت الحليب بلا ما كل خطره، حتى انا دابا دايرة خديت الحليب باش يبقى عندي. هاد الحليب هذا البنات ديال الجودة كيصبر، يعني ماشي كيخسر ولا شي حاجة، ما تندميش عليه الا كثرتي منو بزاف، خاصها يكون التاريخ ديالو مزيان. وخديت منه جوج باكيات فيهم 6 12. خديت دائما اسواق السلامة البنات. خديت هذا اريال اللي كيخطانيش هو اللي كندير الصابون ديالي. هادي كنت déjà كان عندي ال rose، واخا هكاك ما زوينش في الريحة ديالو، ولكن هاد الازرق البنات كنصحكم به. دابا البنات غادي نمشيو للبيم. ديما في اسواق السلامة البنات. خديت هادي، عندي هاد la crème هادي ديال الطبخ، هادي وقت ديال السميد ريال ولا ما نعرف، بقيت عاقلة على الثمن. المهم هادي ما كتخطعنيش البنات. وخديت هاد الكاتشب من عند السيد اللي كناخذ من عنده ديما من الاجبان. غادا نمشي معكم الاجبان البنات. خديت هاد الموتزاريلا الحمراء فيها لوغو ديال الفرماج، الا ما بغيتيش تاخدي كره ديال الفرماج خدي غير هادي، راه كتعطي واحد المذاق واعر البنات. يعني ولا بغيتي التعليكه كنصحك بهادي الكحله، انا خديتهم بجوج الحمراء والكحله، وباقا ان شاء الله باغا ناخذ الزرقاء اللي كتكون في بيم غاستروميكس، كتكون في بيم هذه كتليق بحال الكنافه، التعميره ديال الكنافه كتليق بزاف ديال الحوايج. وديما مع الاجبان البنات. خديت كره ديال الثلج ما كتخطانيش، هذه كل رمضان كناخذها، هي اللي كتعطي واحد le goût، كتعطي واحد الحشوات كيجيو زوينين وبنان. وديما في اطار القضية خديت 3 الحكاك ديال ال maïs، وهاد الحك خديتو البنات من بيم ديال الفطر. وخديت هاد البيمو ديال ماريا كيلاقي التحلية البنات رائع، التشيز كيك التحليات اللي كيكون في الكويسات، عنده متعدد الاستعمالات. وخديت هاد les sauces هادو مايونيز و sauce algérienne. للطاكوس والعماره. هانتوما البنات هاد التقضيه هادي غنوريكم دابا ديال بيم منهم هاد الشامبينيون هذا راه داير شي 260 ولا 15 درهم البنات، كبير. خديت هاد ال boudoir ندير بيه تيراميسو. خديت خبز ديال طاكوس. خديت هاد ندير بها شي salade شي نهار هكا شي كغاطا ولا شي حاجة تكون عندي في الدار، باقي عندي شي حاجة من التقليد ديال الشهر قلت نزيد غير هادي. دائما في اطار بيم خديت التمر من عنده، هذا التمر ديال 25 درهم، باقي عاقلة كيلو ب 25 درهم، بان ليا زوين باقي كما تقشر. خديت خمارات اوفاني، هادي بحال هادي خديت منها جوج. خديت البنات صوص ديال المطيشه من بيم، خديت 4. هادو البنات راه زويونين والثمن ديالهم رخيص. دايما في الكريمات البنات هادي خديتها من بيم دايرة شي 30 درهم. هادي كتخدميها الطاكوس les gratins الحشوات les sandwichs، كتعطي واحد le goût واعر ديال الفرماج. خديت هاد الفرماج ديال les sandwichs نديرهم للطاكوس لواحد الشيوات باغا نوجدو معاكم في رمضان. هاد البير اللي خديتو البنات بغيت ندير بيه واحد التحلية ان شاء الله غنشاركها معاكم. خديت ال chapelure هذا كبير، خديت السكر. هاد البنات هذا واحد الجيكس كيعاودو ليه زوين كبير، خديت منو جوج كيديرو قيله شي واش 3 دراهم ولا ما نعرف 3 دراهم وقيله. خديتو قالك مكيبقاش في بيم، الا بغيتو هانتوما سكرينيو. خديت منو جوج. خديت بكيه ديال السكر بلاتي، باقا ليا باقا نشارك معكم واحد الحاجة اخرى. نتوما البنات بغيت نشارك معكم هاد المطيشه هادي ديال الحك، راه خديت منها 3 بيم، راه اقتصادية والثمن ديالها raisonnable. خديتها ب 400 قل شي حاجة، بشي 19 درهم ولا شي حاجة. هادي البنات التركية راه واحد المذاق واحد le goût واحد الحميره في les pâtes في الحريره، ما نعاودش لكم البنات كنصحكم بها. هادي البنات ديال تركيه ماركة تركيه، خديت منها 3. وخديت هاد الخماره الفورية ضروري من الخماره، هما البنات 3، خديت منها 3. ديما الحاجة كتكون كتنفعك وما غاديش تخسر، خدي منها بزايد. عاد انا كتحتاجي العدس، كتحتاجي الحمص، الشعرية، داكشي كلشي عندي في الدار déjà واخداه عندي في الدار. وخديت سيرو معايا. خديت الزيت لوسيور، وخديت هاد الحرة هادي دايرة بشي 100 درهم، شي 94 درهم. زيت خاصني الحرة. وخديت الطحين الفينو. بحال غادا نحتاج العجينة والحلوه والشيوات والكيكات وكلشي. هانتوما البنات كما قلت لكم هادو بحال اللي خديت الفينو 5 كيلو، وخديت الفرصة رطبه اللي غادي نحتاج الكيكه، العجينة ديال بحال هكا رغيف مورقين وداكشي، la pâte feuilletée. خديت 10 كيلو. اول فينو البنات هو هذا. هذه التقديه ديالي ديال رمضان، راه تبارك الله راه هو ميزانية، ولكن ماشي مشكل، ضروري ديال كيتشي كيبغي شيوات. كنقول لكم كنبارك لكم هذا العيد. باقي عاوتاني هادو البنات الفطر الاسود غادي نحتاجو البسيطه ديال الحوت ان شاء الله، ونشارك معكم عاوتاني مشتريات وحده اخرين. خديت البارح خديت اللحم، خديت كيلو ديال اللحم، خديت كيلو ديال الكفتة، خديت جوج دجاجات صغيورين بغيت نعمرهم vermicelle ان شاء الله. هادو المشتريات ديال البارح راه تبارك الله ميزانية، ولكن الحمد لله. كنقول لكم اللي عجبكم راه فيديو ما تبخلوش عليا ب like، partage وشي تعليق زوين. نتوما البنات كما قلت لكم هانتوما الزبدة خديتها البواطه ديال La Prairie، والزبده الكيلو سنترال، خديت هاد الكريمة ال boudoir. هانتوما بشوية اللي ما عجباتوش شي حاجة سكرينيه.